عليكم ورحمة الله وبركاته. سعيدة جدا معاكم النهاردة. معاكم آلاء هشام، مدربة تنمية بشرية واستشارية علاقات أسرية. إن شاء الله النهاردة هنبدأ هنكمل سلسلة اختار صح، وهي ازاي اختار شريك حياتي او أسس اختيار شريك الحياة. جميل. قبل ما نبدأ الأول عاوزة كل واحد يسأل، سواء بنت أو ولد بيتفرجوا عليا، كل واحد يسأل نفسه 5 أسئلة. السؤال الأول: متى؟ امتى هتقرر انك ترتبط بشريك حياتك؟ او انت نفس النظام، امتى هتقرري انك ترتبطي بشريك حياتك؟ هل هنتكلم عن البنت الاول، هل هترتبطي في الدراسه أو مثلا قبل الدراسه، ولا في الدراسه، ولا بعد الدراسه؟ بتختلف المواضيع دي يا جماعه من مدن لاخرى، بتختلف من عادات، سواء من مثلا من دوله لاخرى، فالموضوع ده مش حاجه ثابته. بس انا يعني المفضل ليا او من وجهه نظري انا الشخصيه يبقى البنت تعدي ال20 سنه عشان تبدا على الاقل نضجها يكون كمل الى حد ما، وتبدا تختار البني ادم اللي قدامها على اساس شخصيتها هي، مش على اساس اللي حواليها. جميل. تمام. طبعا برضو افضل بعد الدراسة، بعد ما تكون، علشان تكون خلصت مرحلتها الدراسية كاملة. يعني ممكن تتخطب اثناء الدراسة وبعد الدراسة تتجوز. ده بالنسبة لوجهة نظر انا شخصيا. بالنسبة للولد بقى الشاب، انا بقولك امتى انك ما نصح تدخل في الموضوع ده لما فعلا تعتمد على نفسك اعتماد كامل، بحيث المصاريف، يعني بحيث ان يبقى ليك دخل ثابت، تعتمد على نفسك كشخصية ليها قرار، بتعرف تفكر، تعرف تدير، تعتمد على نفسك انك فعلا تكون مسؤول عن حد. يعني الفكرة ال3 دول والله تكونوا، اقول لك اتوكل على الله، ابدأ في موضوع الجواز. يبقى اول سؤال متى. تمام. تاني سؤال من. ايه من هي شريكة حياتك او من شريك حياتك؟ ايه هي مواصفاتها؟ ايه المواصفات اللي انت حطيتها او رتبتها؟ يبقى الاول قبل ما اتكلم عن مواصفات شريكة حياتي يبقى لازم اكون انا عارف انا نفسي انا ايه الاول. ما ينفعش مثلا اكون انا ما اعرفش انا صفاتي ايه الاول عشان اروح اشوف صفات فتاة احلامي بمعنى صح. ليه؟ لان ممكن انت بمعنى صح تبقى عصبي وتختار واحدة عصبية فتخبطوا في بعض، تبقى مثلا حساس تختار واحدة حساسة فمش ينفع تمشوا مع بعض، مش هتستحملوا بعض. فلازم اكون انا قاعد مع نفسي ومظبط كده انا صفاتي ايه، 1 2 3 4 5 صفات. معنى صح صفات شريكة حياتي ايه اللي انا عايزه؟ والله عايز واحدة كذا، عايزه واحدة فيها كذا، وعايزه تحط صفات اوليه بحيث ان مش ينفع التنازل عنها، وصفات ثانويه ينفع التنازل عنها لو لقيت في بدايل في شخصيتها التانية. جميل. نفس النظام للبنت. ما ينفعش اروح ارتبط او اختار صفات شريك حياتي وانا مش عارفه انا نفسي ايه. تمام. يبقى لازم تعرفوا صفاتكم الاول عشان تعرفوا تختار صفات شريكة حياتك. من ادي تاني سؤال. تالت سؤال: لماذا دي عليه فيديو كامل. لماذا انا بتجوز؟ تمام. فيديو كامل عشان تعددوا النوايا بموضوع الجواز ده، عشان تاخدوا حسنات. يعني لو انا عديت النوايا تتفرج على الفيديو الاول لماذا بتجوز، فهتلاقيه في الفيديوهات اللي ايه على الصفحه. رابع سؤال: اين اجد شريك حياتي او اين اجد شريكة حياتي؟ هنتكلم على البنت الاول. شريك حياتك مش هتشوفيه غير في بيتك. جميل. يعني انك تسمحي لنفسك انك ترتبطي بحد عشان تضمنيه، هيهات. يعني مش ربنا برضو، حتى لو ارتبطتي بالشخص اللي انت ارتبطتي بيه من ورا اهلك ده هيبقى فيه مشاكل ومش هتعيشي في سعاده زي ما انت متخيله، ونفس النظام لحضرتك برضو. ففكره ان البنت ترتبط بحد قبل من ورا اهلها بحجه انها تحجز واحد زي ما بيقولوا، فالموضوع ده خاطئ جدا وقله كرامه منك وقله كرامه لاهلك انك مثلا ترتبطي بحد من وراهم. تمام. يبقى اول طريق ان هتلاقي شريك حياتك عن طريق بيتك يا بنت الحلال، مفيش حاجه غير كده. حضرتك بقى هتلاقي شريكة حياتك فين؟ انت بتوصي اهلك، بتوصي قرايبك. والله عارف ناس ملتزمة توصيهم، لو شافوا لك حد كويس يعرفوك. والله في واحدة في الجامعة مثلا ملتزمة، عينك عليها، توكل على الله وروح شوفها في بيتها. فالموضوع ده في ناس محترمة، بس انت ابحث كويس واصلح في نفسك كويس علشان بمعنى صح ربنا يوقعك في واحدة كويسة فعلا. يبقى رابع سؤال: اين. كيف دي بقى هنشوفها، كيف انا بختار دي عن طريق اسس اختيار شريك الحياة. أسس اختيار شريك الحياة، أول أساس مثلا وليكن الأساس الأول رقم 1 القلب. يعني أنا بختار عن طريق القلب، يعني مفيش حد بيتحكم خالص غير القلب، مفيش حد ليه قرار غير القلب. يعني ايه؟ يعني تلاقي واحد مثلا داخل بيحب واحد داخل اهله، انا عايز اخطب دي، مش خاطب غيرها. يا ابن الحلال، طب فيها صفات ايه؟ طب مش عارفه ايه، لا انا عاوز دي. طب نقعد، مش فيه هو ده، مش محكم غير قلبه. نفس النظام تلاقي واحد متقدم لواحده كان مثلا ماشيين مع بعض قبلها، فهي برضو انا موافقه عليه. طب انتي شفتيه؟ طب انتي سؤال انا موافقه عليه. ففكره الناس دي مش بتحكم غير قلبها، وطبعا هما بيتصدموا بعد كده صدمه لابعد الحدود، لان القلب لوحده لا يكفي في حكايه ان اختيار شريك الحياه. جميل. طبعا انا بنصح الاهالي لما تلاقوا يعني ابنكم كده خلوه يخطب، يعني خليه يخطب ويخش في الخطوبه، وبعد كده بقى هتلاقيه يتصدم بقى بالواقع اللي عايش فيه. الاحلام الورديه والاقنعه هتسقط، لان الشخص التاني لما بيحس انه امتلك الشخص فعلا فبيبدا يتعامل على طبيعته. يبقى اول اساس في اسس اختياره هو القلب. تاني اساس العقل.
الناس اللي بيتحكم عقلها فقط لا غير في اختيار شريك الحياة. وطبعا ده انا بفضله في الاول، يعني في اول حاجة خالص انت حكم عقلك، انت بتروح تشوف البنت والله ارتحت لها نفسيا، بتبدأ تسألها اسئلة، تشوف شخصيتها ايه، تشوف تفكيرها ايه، نفس النظام برضو انتي بتشوف شخصيته وتشوف تفكيره عن طريق العقل. في ناس بتحكم العقل، في ناس بتختار اختيار فقط بس عن طريق الجسد او عن طريق الجمال. طبعا انا يعني مش عايزه ادخل في تفاصيل، بس هو بيختار عن طريق الجمال والوجه والجسد. وممكن تلاقي مثلا حاله شاذه يقول لك انا عايز واحده مقاس رجلها 37، مش عارفه ايه العلاقه بس ما علينا، واحده مثلا صوابعها صغيره ما علينا برضه. ففي ناس ليها مواصفات خاصه من ناحيه الايه الجمال. طبعا انا احب اقول لهم بيت الشعر او الاغنيه دي النشيد ده، في نشيد كان بيقول والمال وجمال هتتعود عليه، والمال هيفنى وهيبقى ايه، الجمال مسيرك تتعود عليه، مسيرك فعلا تصحى من النوم على نفس الشكل، على نفس الخلقه دي بمعنى صح، فمش هتعيش غير مع عيوبها مع شخصيتها. وان البنات اللي بيختاروا الشباب على اساس المال بس، مسيره لا قدر الله يحصل له حاجه ويجيله ازمه ماليه، يشيل المال من ده ومش هيبقى ليكي غير شخصه والعيوب اللي فيه، ومش برضه مش هتفلت تتاقلمي عليه. يبقى تالت حاجه الجسد. رابع حاجه في ناس بتتجوز عن طريق المصلحه، يعني في ناس فيها مصلحه ان مثلا باباها هيوظفتي في حته مش عارفه، باباها هيعمل لي كذا، والله وظيفه في كذا، مصلحه بتتجوز عشان تقضي مصلحه، ومجرد انتهاء المصلحه بتلاقي الجوازه خلصت. طبعا ده انا ما شفتش، يعني ما علينا. رقم 5، في ناس بتتجوز على اساس الهروب، يعني انا بهرب الواقع اللي انا عايش فيه. واحده مرات باباها قرفاها، فانا اول عريس بتقدم لها بتتوكل على الله. واحد باباه مثلا شدد عليه، في اول عروسه اول ما يعتمد على نفسه عاوز اطلع بره البيت. فانت بتهرب من الواقع وبتسرع هتقع في واقع بمعنى صح اسوأ. الموضوع مش موضوع انك تهرب، الموضوع موضوع انك تواجه، وبمعنى صح تختار على اساس سليم. تمام. سادس حاجة، في ناس في اختيار على اساس توفيق بين شريكين، يعني في ناس مثلا معرفة عن طريق ناس، فبيبدأوا يحلوا للولد البنت دي كويسة ومش عارفة ايه، ويبدأوا البنت يحلوا للبنت الولد ده كويس ومش عارفة ايه، ويبدأوا يوفقوا بينهم. يعني معارف بيوفقوا عن طريق ده، طبعا بيكونوا هما حاسبينها في الاول. في اساس، في ناس بتختار على اساس العيله، في ناس بتتجوز من العيله بس، والله يا ابن الحلال انت هتختار بنت خالتك بنت عمتك وخلصنا. طبعا ده انا مش بفضله نهائي، ولا بفضل جواز القرايب نهائي برضو، لان بيحصل مشاكل كتير بسبب الموضوع ده. وحتى في الجينات، لو هنتكلم في الجينات برضو بيحصل مشاكل كتير برضو علميا. فالجواز القرايب انا لا افضله خالص. تمام. طبعا لكل قاعده جواز. في برضو نفس النظام اللي قلت عليه. رقم 8 هو الاساس عن طريق الدين، وده اهم حاجه انا بوصي بيها الشباب والبنات. والله ده هو اللي باقيلك، والله هو ده اللي باقيلك، ده اللي فعلا لو اخترت واحده ملتزمه وعارفه ربنا، ده اللي هتحافظ عليك وهترعاك وهتراعي عرضك وهتراعي ولادك. وانت نفس النظام لو اخترتي واحد ملتزم، ده اللي هيراعي ربنا فيكي، حسبه ونسبه وماله ده كله في الاخر هيدوس عليكي لو هو فعلا مش متقي ربنا فيكي. فالدين يا جماعه، الاختيار على اساس الدين. اخر الحاجه اللي قبل الاخيره الاختيار العشوائي، الناس اللي بتختار اي حاجه وخلاص. يعني انا ماما جابت لي عروسه توكل الله، ما انا عاوزاها وخلاص، يا ابني شوفها، يا ابني اقعد معايا، مش فيه، لا انا عايز دي خلاص خلاص بدل انت موافقه عليها. نفس النظام البنت، يا ماما في عريس متقدم لك يا بنتي حلو كويس، توكل على ماما انا موافقه عليه. طب اقعدي معاه، وانت بوالدك او والدتك اللي هيجوا يعيشوا معاكي، هو انت والدتك او والدك اللي هيجوا يعيشوا معاك؟ يا جماعه مش عارفه في ايه. رقم 10، الشخص اللي بيجمع الاسس دي كلها بقى، ان هو بيحكم عقله، بيحكم قلبه، بيحكم بمعنى صح الشكل يكون مقبول. طبعا مش هتلاقي بني ادم كامل، بس الى حد ما يحاول يكون كله متجمع في كله. تمام، يعني تحكم كله مع بعضه. القلب يكون راضي عن طريق الارتياح في الاول مبدئيا، والعقل يكون متقبل الشخص ده عقليا كويسه، وبعد كده بتروح ايه عامل كله. تمام. الناس بتقول الاختيار اسم ونصيب. تمام، اسم ونصيب ده لما تكون انت عملت بالاسباب، لما تكون اخترت صح، لما تكون معنى صح خلاص انت خدت بكل حاجه عشان تقول دي اسمتي ونصيبي. مكتوب في اللوح المحفوظ انك هتريح نفسك وتتواكل، تريح نفسك وتتواكل، ومكتوب في اللوح المحفوظ انك هتريح، انك هتاخد بالاسباب وهتتوكل. تمام، يعني فكره الاخذ بالاسباب مكتوبه فوق برضو، فخدوا بالكم الحته دي. ده كده ملخص سريع عن اسس اختيار شريك الحياه. يا ريت يا جماعه الدين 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 ده اخر حاجه بوصي عليها. مش تنسى تشير الفيديو، ومش تنسى تعلق وتفعل مع الفيديو. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.